من شخص يعيش في مزرعة إلى شخص تعتبر من أغنى أشخاص العالم. تابعوا الفيديو لمعرفة المزيد عن هذا الشخص. السلام عليكم ومرحبا في هذا الفيديو. بدون مقدمات خلونا نبدأ. فيودور إنفارد كامبراد ولد كامبراد في بياتريك في السويد سنة 1926 من أب ألماني وأم سويدية، وقد كانوا يعيشون في مزرعة في قرية أغوناريد في السويد. الشيء المميز في هذا الطفل أنه بدأ العمل في مجال التجارة وهو في سن الخامسة. نعم، في سن الخامسة. في بادئ الأمر كان يقوم ببيع أعواد الثقاب، وفي سن السابعة اشترى الأول دراجة هوائية. كان يشتري كميات كبيرة من أعواد الثقاب من القرية ويقوم ببيعها بالتقسيط وبثمن قليل ولكن بكميات كبيرة. تذكروا هذه المعلومة لأنها كانت من أسباب شهرته. والشيء المميز في كامبراد حتى وهو في سن صغيرة إلا أنه كان يقوم بتطوير نفسه بسرعة كبيرة. فبعد مدة صغيرة توسع في عمله وبدأ يقوم ببيع الأسماك، زينة أشجار الميلاد، البذور وأقلام الرصاص والحبر. وفوق كل هذا كان كامبراد متميزا في دراسته، وفي سن 17 موافق لسنة 1943 قام كامبراد بتأسيس شركته والتي لحد الآن لا زالت ذو مكانة عالية ومرموقة، وهي شركة إيكيا. في الأول كان يقوم بصنع نسخ مماثلة لطاولة أرمس الخاصة بالمطبخ ويقوم ببيعها. وفي سنة 1948 أي بعد 5 سنوات بدأ يقوم ببيع الأثاث المنزلية، ومعظم عمليات البيع التي كانت لديه كانت عن طريق البريد. من الأسباب التي جعلت شركة إيكيا تشتهر أن كامبراد من البداية كان يهتم بالمنتجات ويقوم بتصنيعها بشكل متقن وبثمن أقل مقارنة مع باقي الشركات، كما أنهم كانوا يطورون المنتجات بشكل مستمر. وللآن وفي وقتنا الحالي لازالت شركة إيكيا تعتمد على هذا المنهج. قام كامبراد بإدارة شركة إيكيا من سنة 1943 حتى سنة 2013، حيث قام بالاستقالة من منصبه في سن 87، وأعطى زمام أمور الشركة لابنه الأصغر ماتياس كامبراد، حيث قال بالحرف: أرى بأنه الوقت المناسب لي لترك إدارة الشركة، ومن خلال هذا فنحن نتخذ خطوة كبيرة في تحول الجيل الكبير الذي كان مستمرا منذ عدة عقود. وبالمناسبة فكلمة إيكيا تعني إنفارد كامبراد أرمتريد أغوناريد، فأول كلمتين من اسم الشركة فهما يشيران إلى اسمه، والكلمتين الأخيرتين فتشيران إلى طفولته. فالمزرعة التي كان يعيش فيها مع عائلته كانت تسمى أرمتريد، وأما أغوناريد فهو اسم القرية التي كان يقطن بها. عرف كامبراد بأنه شخص متواضع ومقتصد بالشكل الكبير، حيث مع أنه كان غنيا إلا أنه كان يذهب للعمل بسيارة فولفو 240 من طراز سنة 1993 أو يقوم بركوب الباص. غالبا ما كان يذهب لأقرب متجر إيكيا للاستمتاع بطبق كرات اللحم السويدية مربع عنب الثعلب والبطاطا المهروسة بثمن $4، وكان يأخذ عبوات الملح والفلفل الموجودة في المتجر إلى منزله. كان كامبراد يجبر عملاء الشركة على الكتابة في الورقة من كلا الجهتين، وأن يقوموا بإطفاء أنوار أي غرفة بعد الخروج منها. توفي فيودور إنفارد كامبراد في سنة 2018 وفي سن 91، وقد قدرت ثروته بتلك السنة بحوالي 58 مليار دولار. نعم، 58 مليار دولار. وقد كان خامس أغنى شخص في العالم في ذلك الوقت. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك، وأهم شيئين اكتب لي تعليق في الأسفل وقم بنشر الفيديو مع أصدقائك. هذا ما كان في هذا الفيديو. السلام عليكم.